حيدر ما هون، حتى الفرشة تبعه ما هون. بوعدك إنه رح تضل الذكرى تبعي عايشة بهالبيت سنين طويلة. أولادي هنن يلي رح يكملوا إرثي بهالعيلة. حيدر رح يكون معي بالغرفة عن قريب، وهذا وعد مني إلك. معقول هالكذابة غزل قضت الليلة مع حيدر؟ حيدر هذا نايم. عن جد هالفكرة كانت غبية كتير. وقت حطيت مخدر بكاسة الحليب كان بدي أقضي الليلة معه، قمت قضيتها موجوعة على الأرض. وين هينا مو مبينة؟ أمي أمي، ما في شي حدا يسمعني. حيدر فيق، حيدر يلا قوم. حيدر، ليش مفتوح زر القميص تبع حيدر؟ حيدر حالته وضعه ما صح أبداً. أكيد صاير شي مانو منيح بهالغرفة. أنا متأكدة إنه غزل عملت فيه شي. أمي هي أنتي؟ بترجاكي تعالي ساعديني أمي. دعاء تعي ساعديني، امسكي ايدي، شكله انكسر ظهري، عم يوجعني كتير، ماني قدرانة اوقف. بترجاكي عطيني ايدك، بترجاكي دعاء. دعاء، رب العالمين رح يعاقبك، ما رح سامحك، رح تتعاقبي، وجعتيني. نسيتي إنه أنا دعاء؟ ما بيهمني أبداً.